السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لاستعدادات المقابلة كنظن أنها كتمر مرات في ظروف جيدة كجميع المقابلات اللي لعبنا، المقابلة الأولى ولا المقابلة الثانية كنظن. فأكيد على أن المنتخب ديال السعودية عنده واحد لافونتاج، عنده واحد لو لوكس اللي كنا كنتمناوه حتى حنا من خلال المقابلة اللي فاتت ديال سلطنة عمان. أي مدرب أي فريق في مرحلة بحال اللي عند المنتخب السعودي فكتجعلو أنه يكون عنده داك الإمكانية، داك لافونتاج كيف ما ذكرت، باش أنه يدير تدوير اللاعبين لتفاديا للعياء. فهذا نافونتاج اللي عند السعودية بكل صراحة كيف ما ذكرتو، يمكن لهم أنهم يستغلوه كيف ما يمكن لهم أنهم ما يستغلوش. هذا كيبقى اختيار ديال المدرب ديالهم، كلها وجهة النظر ديالو، كلها وكيفاش كيشوف لا جيستيون ديال باقي المقابلات اللي جايين. مي بالنسبه لينا حنا في جميع اكبر خطا يمكننا نديروه هو اننا نلعبوا فقط على نقطه ديال التعادل، لان نخوضوا المقابله بطريقه اللي كتخولنا باش نفوزوا بالمقابله. كذلك غادي نخوضوا المقابله من غير ضغوطات، ان الضغوطات اللي عندنا بغض النظر على لونجو اللي كاين في المقابله فهي دائما كنقول بانها ضغوطات ايجابيه، وضغوطات كتجي من الباب ديال المسؤوليه ومن باب تشريف كره القدم الوطنيه. ما كاينش رد المنتخب العماني اللي جعلت كذلك ان هذيك لا كارطون اللي تكون ما تجعلش اننا نبقاو غاديين في ذاك النسق اللي كان غادي به الشوط الاول، واللي جعلنا اننا نطلعوا النسق في الشوط الثاني او نقحموا اوراق ديالنا اللي تكون رابحه باش اننا نظفروا بالمقابله الى دازت واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه. فهادو للاسف حنا عندنا هاد لو كونترانت مقارنه بالفرق اللي كنلعبوا معها واللي عندهم اريحيه انهم لاعبين مع بعضياتهم ديجا منتخبات قويه، وعندهم يعني لو لوكس ديال انهم مده طويله وهما كيتعاملوا بعضياتهم وعندهم الاوتوماتيزمات بعضياتهم. ولكن حنا كنحاولوا كذلك اننا نحفروا شويه في لي كومبيتونس وكذلك نستغلوا لا كاليتي اللي كاينه والتجربه اللي كاينه في المجموعه وقوه الشخصيه اللي كاينه في المجموعه وحب الرايه باش اننا نكومبونسيو هاد الاشياء اللي ناقصانا. شكرا. للاسف بالنسبه لمداوره اللاعبين كنظن صعب اننا تدار، لان احنا بصدد البحث على يعني ورقه التاهل. يعني بحال كيف ما سبق لي وذكرت حنا ما عندناش هذا لو لوكس ديال اننا نديروا مداوره اللاعبين من اجل النظر للمقابله اللي بعد، خصنا بعدا نتخطاو هذا الدور هذا. ف يعني نكون معك صريح، لحد الان مازال كنفكر في المجموعه او في افضل مجموعه يمكن لي نخوض بها المقابله. مقابله مره واحده اخرى ما تكونش سهله، مره واحده اخرى غادي تكون مقابله اللي صعبه ضد منتخب قوي، منتخب مؤهل لكأس العالم، منتخب جاي يعني من مرشح كذلك قوي للظفر بهذا اللقب هذا. وإن شاء الله رحمة رحيم احنا جاهزين كذلك باش أننا نخرجوا بالمقابلة البر الأمان ونمروا للدور الموالي إن شاء الله. أولا بالنسبة للحارس فأنتم كتعرفوا بأن عندنا الحارس شهاب، عندنا الحارس بن عبيد، وعندنا غنيمي. هاد الثلاث الحراس بالنسبه لنا كلهم مهمين، درت الاختيار لهم نظرا لاعتبارات كثيره. اما من خلال السؤال ديالك نبقاو الحديث على شهاب وعلى بن عبيد، فالمدرب من بعد فتره من الفترات قبل الدخول للمنافسه تيحدد الحارس رقم 1 والحارس رقم 2 والحارس رقم 3. الحارس رقم 1 اللي حددو حبدو ربيه هو بن عبيد، والحارس رقم 2 هو شهاب. لكن لاحظتوا بأنه، وهنا نقول لك كان عندنا شوية ديال الشجاعة، يمكن الناس ما عارفينش هذه الأمور، مي كان عندنا شوية الشجاعة في المقابلة الأولى. حنا خايدين المقابلة الأولى في كأس العرب، وكانت عندنا الشجاعة أننا اللاعبين اللي جاو متأخرين بما فيهم بن عبيد ناخذوا القرار أننا ما نخوضوش بهم المقابلة الأولى تفاديا لماذا؟ مرة أخرى تفاديا للأعطاب، تفاديا للعياء، une façon de gérer le groupe pour المقابلة الثانية والثالثة. مع العلم أن
مدرب اخر يقول لك انا ندير نرمي بالاوراق ديالي كامله في المقابله الاولى كيهموني 3 نقاط. لكن الحمد لله حنا كانت عندنا من الشجاعه باش اننا نثيقوا في نفوسنا ونثيقوا في اللاعبين اللي غادي يبداو كذلك، باننا رغم اننا غادي نديروا هاد لو شوا، هذا الاختيارات ديال الكارتي ما نلعبوش، الاختيارات ما نلعبوش ولو دقيقه، الاختيارات ديال من طايق ما نلعبوش ولو دقيقه، الاختيارات ديال حمد الله وديال سعدان نعطيهم بعض الدقائق، الاختيار ديال الحارس ما عندوش علاقه بالعياء او يمكن له يتبليس الحارس اقل هذا لو ريسك هذا، ولكن تفاديا مع السفر مع لا كونسونطراسيون كذلك ثقتنا في شهاب جعلتنا اننا نديروا هذا الاختيار رغم ان الحارس رقم واحد، نديروا الاختيار للمقابله الاولى. وهذا الشيء كان في لي حديث مع الحارس وكانت الامور واضحه. فكنشكرك على هذا السؤال باش انه يتوضح. هذا هو السبب علاش بن عبيد ما لعبش المقابله الاولى وعلاش لعب المقابله الثانيه وعلاش يلعب المقابله الثالثه، وهذا لا ينقص في طريق في صلاح الدين شهاب ولا شيء، لانه هو حارس كبير، حارس عظيم، وبين عليها في المقابله اللي فاتت كيف ما بين عليها في الوقت فاش كان معايا في المغرب الفتي، كيف ما بين عليها كذلك في هذه السنه هذه، لانه من بين افضل الحراس اللي كاينين في البطوله الوطنيه المغربيه. لكن هذا هو حقيقه ديال النقطه ديال الحراس. شكرا على السؤال ديالك. نقدر نقول لك ما كنخشى حتى شي لاعب، كنخافو من حتى شي واحد. اللي غيكون في الكوطي ديالنا غنديرو الخدمه ديالنا كوم الفو، وغادي نخرجوا باقل الاضرار ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغنديو لي 3 بوان باش نتاهلوا للدور الموالي ان شاء الله الرحمن الرحيم.